الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسكاً ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، وعلم التوحيد وأمر بالإسلام. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا الى دار السلام الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه الذين قاموا باقامه الاحلام وبذلوا انفسهم واموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اما بعد فاعلموا ان يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه مع اعمال اخر قد سبقت في الخطبه قبل هذا العشر ذبح الاضحيه وصدق النيه وبين نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها ودون علماء امته من سننه في كتب الفقه مسائلها الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاه والسلام ما عمل ابن ادم من عمل يوم النحر احب الى الله من اهراق الدم وانه لياتي يوم القيامه بقرونها واشعارها وأزلافها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض فطيبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي يا رسول الله قال سنه ابيكم ابراهيم عليه الصلاه والسلام <applause> قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعره حسنه قالوا فالصوف يا رسول الله قال بكل شعره من الصوف حسنه الله أكبر, الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد فقال عليه الصلاه والسلام من وجد سعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر مصلانا أو كما قال عليه الصلاة والسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر, والله أكبر, والله أكبر ولله الحمد عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقنا فاني اريدكن اكثر اهل النار فقلنا وبما يا رسول الله قال تكسرن اللعن وتكفرن العشير ما رايت من ناقصات عقل ودين اذهب للب الرجل الحازم من احداكن قلنا وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله قال اليس شهاده المراه نصف شهاده الرجل قلنا بلى قال فذلك من نقصان عقلها قال أليس إذا حابت لم تصلي ولم تصم قلنا بلا قال فذلك من نقصان دينها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد وعن إبن عمر رضي الله تعالى عنهما الأضاحي يومان بعد يوم الأضحى ومعنى مثله وهذا بعض من الفضائل وتعلموا من العلماء الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال ذبح النبي صلى الله عليه وسلم يوم ذبحين كبشين أبرنين أملحين موجوعين فلما وجههما قال إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض على ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين اللهم منك ولك عن محمدٍ وأمته بسم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقال الله تعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد